لا هب ذعذع القصيد ولا سكان ما لد بسعه ولا توقيتها استرسل الهجس على قف ولحان وفي محفل أهل الأولى غنيتها لهب ذعذع القصيد ولا سكن ما لد بسعة ولا توقيتها استرسل الهجس على قف ولحان وفي محفل أهل الأولى غنيتها عريسنا خالد اللي ينوم اسمع القصايد صيتها وابوه يزيد شيخ على عليا سكن افداه حينا العفون وميتها انا اشهد ان اهل الكرم ساسوركن والمرجله يزيد ركايز بيتها وفي الفرحه اللي ما يقدرها ثمن باسم ام خالد مرحبا بضيوفنا يا مرحبا عداد راع عدا المزن بالشاذليه والشحام بديتها ام شوش راسي بسطر لطريتها أم العريس فيها الجمال وكل زين يا حي طريها لي عديتها يا حي طريها لي عديتها 3 4 6 8 6 6